السلام عليكم بنات، اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا في افضل واحسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد. قبل ما نبداو كيف ما عودتكم صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم كيف ما كتشوفوا معايا الفيديو راه خدام، ندير معكم واحد les mini cakes كيجيو روعه يا البنات في المذاق. Mini cakes بالبرتقال، بنكهه البرتقال، كيجيو لذاذين وبنانه البنات، جربوهم. المهم كنجيب لكم وصفات اللي هما ساهلين في نفس الوقت لذاذين بطبيعة الحال، كلشي على اللذة. المهم كيف ما كتشوفوا معايا درت في ال bol جوج بيضات، sachet تاع ال vanille، نص كاس تاع سنيده، كتخلطوا مزيان مزيان حتى كتحسوا بسنيده دابت مع هاد البيض هذا. ميلونجيو الخليط مزيان مزيان صافي. وكنضيفوا ليها كاس لاروب ديال البرتقال ديال عصير الليمون صافي. كنخلطوا المكونات مزيان مزيان، اي حاجة زدتوها خلطوا مزيان مزيان صافي. كنضيفوا نص كاس، ماشي ما واصلش كاع نص كاس تاع الزيت، قل من نص كاس تاع الزيت. المهم انا ما كنكثرش في les cakes ديالي، ما كنكثرش فيهم صراحة الزيت صافي. وكنديروا هذا، كنديروا جوج كيسان ديال الدقيق، جوج كيسان ديال الدقيق force spéciale صافي. وغادي نزيد معكم كاس ثاني، ها هو زدتو صافي. وغادي نزيد جوج ديال les sachets تاع الخميره الحلويات، ها هما دابا غادي نديرو معكم كما كتشوفوا معايا البنات. المهم الفيديو خفيف ظريف وسميتو صراحة كيجيو رائعين لا في المنظر ولا في المذاق صراحة. جربوهم لوليداتكم. اش نقول لكم ال goûter قلت لي اش من goûter دابا راه قريب يسالي العام. المهم شوفوا فوقت ما جا الخير ينفع كيف ما يقولوا. المهم هكا الضياف الا جاو عندكم علاش لا، ماشي ما فيها باس توجدوهم هكا، كيجيو لذاذين وبنانين وحتى راقيين في المنظر، فهمتوني يا البنات. المهم وشكرا على التشجيعات ديالكم، كيف ما كنقولها ونعاود نقولها، الله يجازيكم بالخير. شكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم والدعم ديالكم، الله يجازيكم بالخير. شوفوا راه حتى الاخر وانا نتفكر بلي نسيت قشور الحامض، مع العلم انني راه حكيت قشور الحامض، ما تديوش عليه، قشور تاع البرتقال راه déjà حكيتهم قبل ما نبدا معكم la vidéo وانا ننسى. المهم وكتجيبوا هاد les moules هادو اللي عندكم، صراحة انا عندي هادو قلالين، عندي وقيله شي المهم 10، ولكن هاد الخليط هذا شاط ليا، عمرت هاد 10 وشاط ليا وجبت وحدين صغيورين ماشي بحالهم، ولكن المهم حتى هما عندهم حفيره في الوسط صافي، وانا نخدم بهم. المهم ما يضيعش الخليط. ايوا صافي انا كنعمر هادو، ما كملتش معكم la vidéo في التعمار باش ما يجيكمش la vidéo طويل شكون اللي ما كيعرفش يعمرهم صافي. المهم ومن بعد كندخلهم للفران. ها انا فاش طابو راه فاتوا ليا كاع تحمروا شوية، ولكن هما هادوك صراحة جاو زوينين ولذاذين. كي كيجيو البنات اسفنجيين، شوف كي كتجي هادشي لذاذين اسفنجيين سبحان الله العظيم. ملي كتخلطوا المكونات مزيان مزيان، ماشي بحال غير كتخويو وسميتو وتخلطوا وما كتعطيوهمش الوقت في التخلاط صافي. كتشدوهم دابا كديروا لهم ال nappage ولا ال confiture اللي عندكم اللي متوفر عندكم، وكديروا لهم بحال هكا كتدهنوهم وكتكركبوهم في كتفندوهم كيف ما كيقول، كتفندوهم في هذا في الكوك. هذا راه الكوك محمر، حمرته شوية فوق البوطه داكشي علاش كيبان marron صافي. شفتوا البنات كي كيجيو هادشي يعطينا منظر، وما نعاودش لكم على المذاق، خصكم تجربوهم باش تعرفوا علاش كنهضر. المهم كيف ما كتشوفوا معايا، المهم كتستمروا راكم شفتوا كيفاش المراحل، كدهنوهم بال nappage غير في الجوانب، في داك الوسط ما كتقيسوش حيت تما غادي نديروا الكريمة ديال البرتقال. المهم خليكم معايا صافي، وما تنساوش اختكم سميرة ب les likes ديالكم les commentaires وال partage، الله يجازيكم بالخير. وبالنسبة شحال من وحده كتقول لي راه ما بقاوش كيطلعوا ليا les vidéos ديالك، كندير وصفات وافكار سميرة ما كيطلعوش، عادي جدا، حيت انا بدلت سميه القناة ملي توفى لي وليدي الله يوليه برحمة الله. قررت انني نبدل سميه القناة ودرت فيها وصفات ام محمد رضا. داكشي علاش ديما اي وحده بغات تدخل تفرج في les vidéos ديالي دخلي اختي اليوتيوب كتبي وصفات ام محمد رضا، وديك الساعة غادي تخرج لك القناة. المهم كيف ما كتشوفوا معايا الفيديو راه مشى، كديروا هذا دابا الكريمة، غنديروا جوج كيسان تاع العصير تاع البرتقال، معلقه كبيرة ديال النشا، عامرة مزيان، معلقه لا 3 المعالق تاع سنيده على حسب الحلاوة اللي كتبغيو نتوما. هذا راس معلقه تاع l'arôme ديال البرتقال. صافي من بعد فاش كتعقد معاكم راه زدت ليها morceau ديال الزبدة. صافي وكنحركها بحال هكا. صافي وكتعمروا بها. هما فاش عمرتهم من بعد غادي نزينهم، زينتهم بال morceau تاع البرتقال والنعناع، جاو top يا البنات، top top top. جربوهم وغادي تعرفوني علاش كنهضر. نتمنى يعجبكم la vidéo ديال اليوم، نتمنى ما تبخلوش على اختكم سميرة ب les likes ديالكم، les commentaires وال partage. الله يجازيكم بالخير وشكرا. كنشكركم وغنعاود نشكركم على التشجيعات ديالكم وعلى les commentaires ديالكم اللي كتحفزني وكتحمسني انني نزيد نعطي اكثر واكثر واكثر. شكرا لكم بزاف بزاف، الله يجازيكم بالخير والله يرحم لكم الوالدين. صراحة ما عرفتش غادي نقول لكم، ما كنلقى ما نقول ملي كنشوف بحال هاد زعما تتعاونوا معايا وكتشجعوا اختكم سميره. شكرا بزاف وتهلاو ليا في ريوسكم حتى فيديو جاي. السلام عليكم.